قول عادي ونبتعد كلش طبيعية، أحسن ما نظل نموت يومية. أنصحك لا تجي، حيطاني كلهن سود، روح الغير إذا رايد جمالية. عشت يمك أيام وكلهن استنساخ، وقشمر روح أقول أيام وردية. حتى أهلي دروا وما عندي راحة وياك، وأقولهم بالعكس مليان حنية. الحبك 0%، بس مرات يسألوني وأقولهم 100%. يمكن صفقة كانت وانتهى الموضوع، لا حب لا عشق لا راحة نفسية، وأنا تعلمت يومية أخسر شي. أشو عشت بوقت ما يرحم بنية.